غتزادني 4 شهور، حيت كانت 8 شهور وتزادت لسنه بشهادة الزور، حيت انا ما عليا حتى شي دليل اخوتي، حتى شي دليل انني انا مولات الحساب ولا دخلت لي ولا لقاو عندي ابتزاز ولا لقاو عندي تصاور ولا. اقسم بالله العلي العظيم، بحياة بناتي، ما كاين شي دليل انني انا مولات الحساب ولا اختي مولات الحساب. تليفوناتنا ما فيه والو، ماشي حنا موالين الحساب. ما لقاونا كندخلوا بالقن، ما لقاو عندنا تصاور د الناس، ما لقاونا كنبتزوا الناس، ما لقاونا حاطين تصاور الناس، ما لقاو شي نهار اننا حلينا داك الحساب من تليفوناتنا، ما لقاو حتى شي حاجه. يعني كيفاش كتكون عندك الجرأه؟ حيت القضاء داني انا على راسي وعينيا، ولكن القضاء برأني من الحساب اللي انت دايرة عليه هاد البلباله كاملة ودرتي هاد الفتنة كاملة ونوضتي هاد الزوبعه كاملة في هاد البلاد.